فوتسال، 4 المنتخبات فقط مقسمين 9 ديال كؤوس العالم. السلام عليكم. كون هاد النخبة العالمية المكونة من 4 ديال المنتخبات فوتسال اللي مقصرين بيناتهم ومفرقين 9 ديال الكؤوس من نهار بدات النسخة الأولى ديال كأس العالم لكرة القدم داخل القاعة اللي تنظمت سنة 1989 في روتردام في هولندا. وشكون هو المنتخب الجريء اللي يقدر يقلب الطاولة عليهم في كأس العالم بأوزباكستان 2024؟ تفاصيل بعد حين، ولا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الاشتراك الموجود في الأسفل على اليمين، وشكرا. إلا قلنا الفوتسال راه كاين 4 المنتخبات فقط هي اللي حاكمة الساحة العالمية ودايرة ال buzz، كيتقاسموا 9 الكؤوس ديال العالم. برازيل واخدة نصيب السبع، 5 ديال الكؤوس، 89، 92، 96، 2008 و 2012. من بعدها إسبانيا عندها 2 توام، 2000 و 2004. ثم الأرجنتين واخدة لقب واحد يتيم مسكين في 2016. والبرتغال حتى هي دخلت التاريخ في آخر نسخة ديال كأس العالم اللي جرات في ليتوانيا سنة 2021. السؤال، واش كاين شي منتخب جديد غيدخل حتى هو التاريخ في كأس العالم بأوزباكستان 2024 ويقدر يقلب الطاولة على هاد المنتخبات ب4 اللي مقصرين بيناتهم؟ أنا بعدا متفائل أن المغرب يقدر يديرها ويقد بها إلى جانب كل من إيران، روسيا وطاجيكستان. وانتم في نظركم شنو خاص المنتخب المغربي يدير باش يكون في القمة مع هذا الرباعي ويولي خماسي؟